السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. انا على شكل زهقتكم من السمك. زي ما انتم شايفين كده، احنا كان عندنا النهارده السوق فجبنا سمك كده، بس هنقلي بقى مش هنشوي ان شاء الله. يلا بقى، متنسوش اللي مشتركش في القناة ينزل دلوقتي يشترك ويفعل زر الجرس عشان يوصل لكم كل فيديو جديد. ولو عجبكم الفيديو متنسوش طبعا تعملوا لايك وتشيروا الفيديو. زي ما انتم شايفين كده، انا بدأت جبت السمك الاول بنضفه كده اهو. هنضف السمك واغسله كويس قوي عشان تحوش القشر اللي عليه كده. لو عملت بالسكينه فبيطير عليكي، انما لما تجيبي معلقه كده وتعملي بيها بتبقى اسهل وما بيطيرش عليكي ولا بيروح بعيد ولا بيتنطور ولا هنا ولا هنا. اغسل السمكه كويس قوي وبحوش الحتت السمراء اللي فيها كده من جوه دي، بنضفها كويس من اي حاجه مش نضيفه فيها. دلوقتي انا غسلت السمك كله ونضفته. ببدأ بقى اغسله دلوقتي تحت الميه، وبحوش الدم كده اللي يبقى في العظم من جوه كده. غسلته غسله محترمه يعني. وبعد كده ببدأ بقى اغسله بدقيق وخل وليمون وملح. وهنعمل له بقى ايه؟ تتبيله كده بسيطه، من غير كده خزعبلات من اللي بنشوف بنحطها كده على الحاجات، بنشوف الناس بتحطها يعني، من غير افتكاسات يعني. هي حاجه بسيطه بس، آه زي ما كان امهاتنا بيعملوا لنا زمان كده، وكانت بتبقى ريحته جايبه اخر الشارع. هنشوف مع بعض دلوقتي هنعمل التتبيله بتاعته ازاي بطريقه سهله جدا وبسيطه ومن غير مكونات كتير. دلوقتي انا حطيت دقيق وليمون وخل، بس حطيت الملح طبعا، انا كنت نسيت احطه وياكم وحطيته بعد ما قفلت الفيديو. وسبته نقعته شويه محترمين يعني. فضلت سايباه كده لمده ساعتين، سبته ورحت مشوار. وجبت كده الهون وبدات اقشر 5 6 فصوص كده من التوم. مش هنعمل بقى في كبه ولا اي حاجه، في الهون. وجبت كده قرن واحد كده من الفلفل، خريته كده فوق التوم. وهحط معلقتين صغيرين من الملح، وهدوق الكلام ده كله مع بعضه وهتبل بيه السمك. تتبيله سهله خالص بدون مكونات كتير ومقادير كتير. خلاص دقيت الحاجه كده وهرستها كده مع بعض. هشطف السمك بقى من الدقيق والليمون، وهشطفه شطفه محترمه كده تحت الميه. وهبدا بقى اتبله واسيبه على جنب لما نعمل الرز. هسيبه في التتبيله كده على جنب لحد ما نعمل هنعمل رز مفلفل النهارده مع بعض. بسم الله ما شاء الله، السمك بقى فله وبقى مفيش اي ريحه زفاره خالص. غسلت الطبق كده اللي كان فيه السمك عشان هبدأ بقى اتبل السمك واحطه في قلب الطبق تاني، وهركنه على جنب كده تاني. هشطفه شطفة كمان. هبدأ بقى احط التتبيلة بتاعتي البسيطة ديت في قلب السمك كده واحطه في الطبق واركنه على جنب. وكمان لما هاجي اقليه مش هحط له اي افتكاسات ولا اي حاجة، هو الدقيق وبس. وطلع مقرمش وجميل جدا. ويا سلام بقى ما تاكليه سخن كده. فاض معايا كده شويه من التتبيله، رشيتها فوق السمك كده وسبتها. حله كده حطيت فيها معلقتين زيت على معلقتين سمنه، وحطيت فيها كده شويه من الرز احمرهم. قعدت اقلب في الرز لحد ما اخد اللون الحلو ده زي ما انتم شايفين كده.
وهنزل عليه بالرز اللي انا غسلته وهقلبهم كويس مع بعض. هفضل اشوحهم كده مع بعض شويه قبل ما احط الميه، وبعدين نزلت بالملح والميه وولعت عليه البوتاجاز. دلوقتي بقى جه دور السمك، حطيت طاسه كده على النار وحطيت فيها زيت. محدش يقول حاجه على الطاسه بتاعت دي، كلنا في بيوتنا عندنا الطاسه ديت مركونه كده في الفرن. طلعت اول دور اهوت. ما تقلبيش خالص الا لما تحس ان السمك اخد لون كده من تحت تقلبي، وما تقلبيش فيه كتير عشان ما يتهرش منك ويتكسر منك في الزيت. شايفين بقى؟ بسم الله ما شاء الله. وكانت ريحته جايبه اخر الدنيا. لو عجبكم بقى الفيديو متنسوش تعملوا له لايك وشير وتشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل فيديو جديد. اشوفكم بقى على خير في فيديو جديد ان شاء الله. مع السلامه.